الكبده الاسكندراني على اصولها زي ما انتم شايفين كده. حطينا التومه بتاعتنا الجميله اهي، تاخد بس مجرد ان احنا نشم الريحه. هننزل بالكبده الاسكندراني اهو، معاها شويه حلويات من اللي بيتقطعوا مع الكبده اهو. اللهم صل على النبي. زي ما انتم شايفين الكبده كده يا جماعه الاسكندراني احنا نزلنا بيها. طبعا عشان مش عندنا الطاسه اللي هي النحاس، فاحنا عاملين في طاسه تيفال، فطبعا مش هنبدا نقلب في الكبده عشان ما تجيبش ميه. كده احنا حطينا التومه، حطينا الكبده بتاعتنا زي ما انتم شايفين قدامكم كده بالظبط. الكبده بتاعتنا كده من تحت لفوق، حاجه بسم الله ما شاء الله. كبده اسكندراني على ابوها اهو. والكبده طبعا زي ما انتم عارفين ما بتحبش السوا كتير، يعني هي مجرد بس ما لونها يغير وتشرب الميه اللي فيها دي. هننزل بالفلفل بتاعنا والتوابل، ازيد من كده مفيش. زي ما انتم شايفين كده الكبده بتاعتنا خلاص قربت تخش على السوا. طبعا اللي حابب يحط فلفل حامي مش هنقول له لا، هي اساسا بتتعمل بفلفل حامي، بس احنا طبعا عشان خاطر الاولاد هنعملها بفلفل رومي مع قرن فلفل حامي واحد بس اهو. وهنبدا نقلب الكبده بتاعتنا الجميله. طبعا هنجيب بقى البهارات بتاعتنا، هنقول بسم الله. شويه كزبره، شويه فلفل اسود، اهم حاجه الكمون والثوم. ونيجي بقى للخلطه السحريه اللي المفروض بنحطها اهي. دي دقه ثوم مع ليمون مع ملح وفلفل اسود وكمون، هي دي الدقه السحريه بتاعت الكبده، مش هنقول حاجه. طبعا في تريكه تاني في الاخر كده المفروض بنعملها، بس للاسف مفيش والله. طبعا هتستنوا اما الكبده تستوي زي كده، تكوني مولعه حته فحمايه على النار جميله. بعد الكبده ما تستوي تحط حته الفحمايه، ترش عليها رشه زيت، او تحط عليها سنه سمنه، او تحط عليها حته زبده، وتخمر الكبده بتاعتك. وبكده حبايبنا زي ما انتم شايفين الكبده الجميله بتاعتنا استوت. هنغرفها في الطبق وبالف هنا وبالف شفا.